أما عندنا البتين ديكتس ارتريوسس فهو يصنف ضمن السايستوليك ودايستوليك مرمر. شو نسميها؟ الميكانيكال مرمر. الصوت مالت البتين ديكتس ارتريوسس الاسكالتيشن مالته يكون بالسكند انتركوستال سبيس ان ذا ليفت، يعني بالليفت سكند انتركوستال سبيس كما موضح في هذا الرسم. هنا راح نشوف بدين ديكتس ارتريوس راح نسمعها. طبعا قلنا كونتينوس ميكانيكال مرمر هو يضنف من ضمن السايستوليك دايستوليك مرمر. أشهر السيمتوم والكوزز. أشهر السيمتوم هي الديزنيا، شورتنس أوف بريث، ضيق بالتنفس، أو تاكيكارديا، زيادة بعدد ضربات القلب، والكارديوميغالي يمكن يؤدي إلى تضخم القلب، وكذلك عندنا سيانوسيس. والبورو جروث راح النمو مالته مو كلش قوي. زين شنو أشهر الكوز؟ بريتيرم، يعني الطفل جاي قبل موعد الولادة مالته، يعني ما مكمل الأسابيع الكافية. مثل ما نعرف احنا الطفل عنده أسابيع خاصة لازم يكملها كلها يلا يصير حالة الولادة، فالطفل ما مكمل الأسابيع فراح يصير هاي إحدى الأسباب. الكونجنتال روبيلا سايندروم، الحصبة الألمانية. دائما مو دائما، يعني نوبات المرأة الحامل بالأشهر الثلاثة الأولى تصاب بالحصبة الألمانية. هاي جدا خطيرة، تسبب تشوهات خلقية بالطفل. من ضمن هذه التشوهات الخلقية اللي بالطفل هي البوتين ديكتس ارتريوسس، والكروموسوم الابنورماليتيز، واللي هي الداون سايندرومز. ايضا دائما جماعة الداون سايندروم يعني في اغلب الاحيان نلقى عندهم بوتين ديكتس ارتريوسس.